السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى أنكم بخير وعلى خير اي اون بون سونتي. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست. هذا الفيديو هذا إن شاء الله ديال اليوم اللي غادي نبريزونطيو فيه لي كوريكسيون ديال الكونترول نيميرو 1 ديال البروبابيليتي ديال السيمستر 2. دونك نبداو بليكزيرسيس نيميرو 1. L'exercice numéro 1 qui est l'analyse combinatoire. Donc, le code d'accès à un PC est composé de 6 lettres et 8 chiffres. Il y a le PC portable, par exemple, le PC bureau. Le code ديالو باش تقدروا انك تفتحوا ولا تشعلوا كيتكون من 6 ديال لي لتر و 8 ديال لي شيفر. دونك السؤال الاول، donc exercice 1. السؤال الأول. Donc, quel est le nombre de codes possibles? Ici, محدوش ليا واش لا ريبيتيسيون كاينه ولا ما كايناش، واش لوغدر مهم ولا ماشي مهم، ولكن انا كنستنتج دابا بيسي بورطابل ولا كود بين ولا كود ديال كارت بونكير ولا شي حاجه، اي كود كما كان راه l'ordre مهم. donc on tient compte à l'ordre. donc on tient compte à l'ordre. donc l'ordre مهم. donc c'est une disposition ordonnée avec هنايا ما قالوش ليا واش distinct ولا لا. donc هنايا avec répétition. avec répétition يعني الرميز. donc هنا ordre avec répétition. donc دابا غنخدمو ب ان اس بي. داكور، هي باش كنخدمو ب ان اس بي. donc ici لي كود هو 6 ديال لي لتر زائد 8 ديال لي شيفر و اي. ديما كيكون عندي اي يعني كتعني الضرب، يعني 6 ديال لي لتر فوا 8 ديال لي شيفر. دونك ايسي كنعرفوا ان لي لتر كاين 26 حرف. دونك يعني 26 شحال من لتر كنهزو 6. دونك 26 و 6 فوا شحال ديال لي شيفر اللي كاين 10 ديال لي شيفر من 0 حتى ل 9، يعني 10 و 8. دونك هكا كنحسبوها شحال كتساوي. المهم هادي غادي يعطيكم واحد الرقم طويل بزاف. هادوك هما النومبر ديال لي كود بوسيبل. السؤال الثاني، quel est le nombre de codes possibles si chaque lettre ne peut figurer qu'une seule fois. يعني ان لا ريبيتيسيون ما كايناش في لي لتر. لا ريبيتيسيون ما كايناش في لي لتر يعني ان لي شيفر غيبقى هما يعني ما كايناش لا ريبيتيسيون في لي لتر. دونك غنخدمو بلاغونجمون. يعني في لي لتر ناخدو ارونجمون ديال 6 من 26 فوا ديال لي شيفر غيبقى هما 10 و 8. ونحسبوها شحال كتساوي. غيخرج واحد الرقم طويل، من الاحسن نخليوه بحال هكا. السؤال رقم 3، quel est le nombre des codes si les 8 chiffres sont identiques. 8 ديال لي شيفر sont identiques نفس الرقم، يعني دابا الكود غيكون بحال هكا. هنايا ما قالوش ليا بان لي لتر ديستانكت ولا شي حاجه اخرى، يعني لي لتر غيبقاو توجور هما هادي 26 و 6. داكوغ، حيت هنا ما قالوش ليا بانهم نفيغير ان سول بوا. قال لي كو نومبر دي كود بوسيبل سي لي 8 شيفر سون ايدونتيك، يعني ان لي لتر بقاو هما بحال ليكزومبل الاول عادي. فوا بالنسبه لي شيفر ايدونتيك، يعني لي شيفر يعني ب8 هم 0 ولا ب8 هم 1 ولا ب8 هم سميتو، يعني غتكون عندنا 10 أس 1. يعني 10 يعني لي شيفر كلهم بحال هكا يكونوا اما 0 8 المرات، ولا 1 8 المرات، ولا 2 8 المرات اكسيتيرا حتى ل 9 8 المرات. هي شحال؟ غنلقاو انها كتساوي 10، يعني 10 أس 1. دونك يعني إيسي غنحسبوها حتى هي هكا كتحسب. السؤال رقم 4، quel est le nombre de codes si
les 6 lettres sont identiques. يعني الحروف 6 الحروف مشابهين. يعني مثلا a بستهم، يعني a ولا b يعني 26 أس واحد ميم شوز، حيت راه كاين 26 بوسيبيليتي في لي لتر. يعني اما كلهم ها واحد، ولا كلهم بي ها جوج، ولا كلهم سي ها ثلاثة، تلقاوها 26 أس واحد. فوا لي شيفر سون ديفيرون. ديفيرون يعني غنخدمو بالارونجمون، ارونجمون ديال 8 من 10 ات ديفيرون. دونك هذا هو الجواب ديال الاكزرسيس رقم واحد. نمشيو دابا الاكزرسيس رقم جوج. دونك عندنا deux événements A et B sont des événements tels que P de A ضمن 1 على 6 و P de A bar sachant B عفوا P de A bar intersection de B كتساوي 1 على 3. sachant que A et B sont indépendants. دونك شنو كيعني بأن A et B indépendant؟ شنو كتعني indépendant؟ كتعني أن la probabilité de A intersection de B هي P de A fois P de B. هادي المعنى ديالها أنهم indépendant. دونك قال لك calculer P de B، نحسبوا P de B. دونك هما عطاونا P de A وعطاونا P de A باغ intersection de B كتساوي 1 على 3. دونك ici كاينه واحد العلاقه اللي كتقول لك بان لا probabilité de A bar intersection de B هي la probabilité de B ناقص la probabilité de A intersection de B. كاينه هاد العلاقه هادي. دونك la probabilité de A bar intersection de B هي la probabilité de B ناقص la probabilité de A intersection de B. يعني ici حنا بغينا P de B هادي عندنا، حنا كنعرفو انهم indépendants داكوغ، يعني ان هادي اللي هي 1 على 3 دونك 1 على 3 كتساوي la probabilité de B ناقص هادي راه indépendant، دونك هادي غتكون هي P de A fois P de B. دونك شنو غنديرو؟ يعني 1 على 3 كتساوي، هنا غادي نعملو بي دو بي، يعني عامل بي دو بي عامل لي 1 ناقص بي دو أ. دونك يعني هي 1 على 3 كتساوي، يعني أن بي دو بي، المهم هنا بي دو بي عامل لي 1 ناقص بي دو أ. بي دو أ عاطيه ليا هو 1 على 6، 1 على 6. دونك يعني بي دو بي، ولا نحسبو هادي هي الأولى، يعني 1 على 3 دونك 1 ناقص 1 على 6 عاد واحد المقام، يعني هي 5 على 6 بي دو بي. حيت هادي 6 على 6 ناقص 1 5 على 6 بي دو بي 3. يعني أن بي دو بي هي هادي غتمشي ليها تقلب، يعني تولي 6 في 1 هي 6، 3 في 5 هي 15. كنجي نبسطوها نعملو ب3 هي 3 على 5. هادي بي دو بي. دونك بي دو بي كيساوي 3 على 5. دونك هذا هو بي دو بي. نحسبو اوسي بي دو ا باغ. بي دو ا باغ ساهل تحسب. بي دو ا باغ هي 1 ناقص بي دو ا، يعني بي دو ا باغ هي 1 ناقص 1 على 6، يعني كتساوي 5 على 6، حيت بي دو ا هي 1. بي دو بي دو بي باغ، بي دو بي باغ هي 1 ناقص بي دو بي، يعني كتساوي بي دو بي باغ هي 1 ناقص بي دو بي لقينا فيها 3 على 5، يعني كتساوي نعمل ب5، 5 ناقص 3 يعني 2 على 5. نحسبو اوسي بي دو ا انترسيكسيون دو بي.
P de A intersection de B هما indépendants. Il y a P de A fois P de B يعني كيساوي 1 على 6 فوا 3 على 5 يعني 3 على 30. 3 على 30 يعني نعملو 3 هي 1 على 10. نحسبو aussi P de A réunion de B ولا réunion de B. P de A réunion اتحاد B. دونك هي P de A زائد P de B ناقص P de A intersection de B. هادشي كلشي حسبتو. دونك P de A intersection de B هي P de A 1 على 6 عفوا réunion B زائد 3 على 5 ناقص هادي لقينا فيها 1 على 10. حنا خصنا نوحدو المقام. دونك هنايا عندي المقام 1 هو 30 يعني هادي رقم 1 هو 30. دونك هادي في 5 يعني غتكون هي 5 على 30 5 اللي نضربها في 6 يعني 18 وهادي غنضربها في 3 يعني 3. نحسبوها شحال كتساوي P de A réunion de B. دونك 5 زائد 18 هي 23 ناقص 3 هي 20 ناقص 3 هي 20 يعني 20 على 30 يعني هنا نديرو نختزلو ب10 يعني 2 على 3. دابا P de A bar intersection de B bar. P de A bar intersection de B bar. دونك راه كاين واحد القاعده كتقول لك الا كان A و B indépendant الا كان A et B indépendant راه حتى A bar و B indépendant A bar و B bar indépendant و B bar و A indépendant راه كلهم. يعني دابا الا كان A و B indépendant راه حتى A bar و B indépendant حتى A bar et B bar indépendant حتى A et B bar indépendant كلهم indépendant لي كومبليمونتير ديالهم indépendant. هنا كاين دابا جوج ديال الطرق. كاين الطريقه الاولى العلاقه اللي كتقول لك ان P de A bar ناقص P bar هي 1 ناقص P de A réunion de B. نقدروا نخدموها هكذا يعني هي 1 هذه ديجا حسبناها لقينا 2 على 3 تعطينا 1 على 3. نقدروا نخدموا بالطريقه الاخرى اللي هي انهم سميتو P de A bar intersection de B bar هي P de A bar fois P de B bar لانهم بما انهم او B indépendant حتى لي كومبليمونتير ديالهم ولا لي كونتير ديالها امبوند. هذه راه ديجا حسبناها لقينا فيها 5 على 6 فوا P de B bar لقينا فيها 2 على 5. هذه تعطينا 2 في 5 يعني 10 على 30 يعني هي 1 على 3 هي نفس النتيجة. اللي بغيتو تحسبوهم خدموا عادي. شنو بقى لينا اخر وحده هي P de A bar réunion de B bar. P de A bar réunion de B bar هادي شنو كتساوي؟ هادي كتساوي 1 ناقص P de A bar intersection عفوا كتساوي 1 ناقص البروبابيليتي ديال A intersection de B يعني 1 ناقص هادي راه ديجا حسبناها لقينا فيها 1 على 10 يعني تعطينا 9 على 10. دونك هذا pour l'exercice numéro 2. نمشيو l'exercice numéro 3. exercice 3. Une urne contient 6 boules rouges. Donc عندنا 6 rouges 4 noires 3 blanches et 2 vertes. يعني أن في اليورن يعني أن شحال من كرة كبيرة هي 15 كرة اللي كاينة 6 روج 4 نوار 3 بلونش يعني 15. دونك قالك اون تيغ سيميلتاني سون روميز 4 بول. ديما كيقول لكم سيميلتاني سون روميز راه كنخدمو بالكومبينيزون اللي هي بي ان باغمي ان. دونك السؤال الاول كالكيلي لا بروبابيليتي
de tirer 4 boules rouges. المهم نسمو هاد ليفينمون ايفينمون A. دونك حنا كنعرفو العلاقة أن لا probabilité دو A هي الكاردينال دو A على الكاردينال دو أوميغا. داك أول حاجة كاردينال دو أوميغا غنخدموها في توليكا. كاردينال دو أوميغا يعني لي بوسيبيليتي لي كاينين هو الكومبينيزون 4 من 15، حيت كنهزو 4 الكرات من 15 كرة، يعني هنا ماشي مهم. دونك نحسبوها شحال كتساوي. عطاتينا 1365. هذه هي كاردينال دو أوميغا. دونك كاردينال دو أ كا تيغي 4 بول روج، يعني نهزو 4 بول من 6 لي بول روج، حيت روج يعني كاردينال دو أ هو غنهزو 4 الكرات حمرين من 6 الكرات حمرين اللي كاينين، ونحسبوها شحال كتساوي. عطاتينا 15. دونك يعني ان بي دو أ هو 15 مقسوم على 1365، وحسبها شحال تساوي. السؤال الثاني calculer la probabilité de tirer 4 boules de couleurs différents. les 4 boules عندهم ألوان مختلفين. يعني كيفاش ألوان مختلفين؟ يعني أن لي 4 يعني هنا يعني غتخرج لنا كرة روج إي كرة نوار إي كرة بلونش إي كرة فيرت. إي حيت اي ديما كتعني الضرب، يعني كرة حمراء كرة كحلة كرة بيضاء كرة فيرت. دونك السين غنخدمو بالكومبينيزون. هنا هذا بي ايفينمون بي. داكوغ. دونك هنا البروبابيليتي ديال بي هو الكاردينال دو بي على كاردينال دو اوميغا. كاردينال دو اوميغا راه كيبقى هو. بالنسبة للكاردينال دو بي شحال كيساوي؟ هذا غنكتبو على شكل كاردينال، يعني هو بداو بغوج وحده غوج، يعني الكومبينيزون ديال 1 من 6 نجزو كرة حمراء من 6 فوا لا كومبينيزون ديال 1 من 4 نوار فوا لا كومبينيزون ديال 1 من 3 بلونش فوا لا كومبينيزون ديال 1 من 2. ونحسبوها شحال كتساوي. غتخرج لينا 144. يعني أن لا probabilité دو بي هي 144 على 1365. المهم هادي حسبوها خليوها هكذا. السؤال رقم 3 calculer la probabilité de tirer 4 boules de même couleur. نفس الكولور. دونك 4 بول نفس الكولور. هادي البلونش ميمكنش، حيت البلونش كاين فيه غير 3، ميمكنش يكون 4. حتى فيرت ميمكنش، حيت حنا كنهزو 4 الكرات هما يلاه 2 حتى هنا يلاه 3. يعني اما غادي يكونوا يعني ان اما 4 روج او 4 نوار، حتى فيهم هنا غنديرو او. يعني هذا ليفينمون سي يعني كاردينال دو سي هو هكا، يعني 4 روج يعني 4 من 6 زائد، حيت ديما كنقولو او زائد، ولا 4 من 4 حيت لي نوار فيهم 4. شحال كتساوي؟ دونك 16. دونك يعني ان لا probabilité ديال ليفينمون سي هي 16 كاردينال دو سي على كاردينال اوميغا 1365. السؤال رقم 4 calculer la probabilité de tirer 2 noirs et 2 rouges. جوج ديال لي نوار et جوج ديال لي روج. جوج 2 noirs et 2 rouges. دونك السؤال 4 جوج نوار et 2 rouges. المهم هاد ليفينمون دي دونك كاردينال دو دي، يعني جوج كومبينيزون ديال جوج من 4 اي جوج روج. وي جوج روج. روج تا هو وفوا جوج من 6. نحسبوها.
دونك تعطينا 90. يعني أن لا probabilité دو تي هي كاردينال دو تي 90 مقسومة على كاردينال أوميغا في 365. شوفوا السؤال الأخير. calculer la probabilité de tirer au moins une blanche. au moins 5. au moins une blanche. على الأقل كاينة بلونش. على الأقل كاينة بلونش. بلونش au moins une blanche. يعني نجي نقولو au moins يعني إما غتكون وحدة بلونش ولا جوج ولا ثلاثة. داكوغ. المهم هنا كاين جوج طرق باش نقدروا نجاوبوا على هذا السؤال هذا. الطريقة العادية والطريقة ديال ليفينمون كونترير. دونك الطريقة العادية يعني الاحتمال الأول أنهم يكونوا كرة واحدة بيضاء إي ثلاثة أوتر كولور، أو جوج كرات بيضين إي جوج الآخرين أوتر، ولا ثلاثة كرات بيضين إي جوج إي وحدة اللي بقات أوتر. يعني إلا جينا نكتبو على هادشي على شكل كاردينال، لازم نكتبو هادي كاردينال مثلا لإيفينمون أو كاردينال، هادي عطاتينا هي هنزوزو كرة بيضاء من ثلاثة، يعني كومبينيزون ديال واحد من ثلاثة فوا أوتر. حنا دابا عندنا 15 كرة، حيدنا منها ثلاثة بيضين، شحال بقاو عندي؟ بقاو عندي 12، يعني الكومبينيزون ديال ثلاثة من 12 هيا زائد حتى هنا يعني كومبينيزون ديال جوج من ثلاثة، حيت جوج بيضين من ثلاثة بيضين فوا يعني هنا عفوا هادي راه جوج هادي ثلاثة وي كومبينيزون ديال جوج من 13، حيت غنجزو جوج كرات من دوك اللي بقاو اللي بقاو زائد هنا كومبينيزون ديال ثلاثة من ثلاثة، حيت غنجزو ثلاثة الكرات بيضين من ثلاثة فوا هنايا كومبينيزون ديال واحد من 13. او دونك لا probabilité دو او هي هاد الكاردينال دو او على كاردينال دو اوميغا. نحسبوها شحال كتساوي. هادي غتخرج لنا غتخرج لنا 871 على كاردينال اوميغا 1365. هذا الجواب. كاين طريقة أخرى ديال ليفينمون كومبليمونتير. ليفينمون كومبليمونتير يعني أن هاد لا probabilité ديال او هي واحد ناقص لا probabilité ديال ليفينمون كومبليمونتير. يعني دابا كنقولو او موان، دابا كنقولو مثلا او ايوا tirer au moins une boule blanche. au bar هو اش؟ tirer aucune boule rouge، يعني زيرو بول روج، تاشي بول روج، يعني تاشي بول روج. هذا بالنسبة لهذا هاد كاردينال ديال او بار ساهل انه يتحدد، تاشي كرة بيضاء، يعني لي زوطخو بول اللي كاينين غنهزو 4 لي بول من 13 كرة من 12 كرة الاخرى اللي بقات من 12. المهم انا درت واحد الغلط، هادي راه 12 ماشي 13. 12 نعاود لي كالكيل ديزولي، هادي راه 12 مشيت درت هنا 12، هادي راه 12 هنايا ماشي 13 12. نعاود الكالكيل قريت 870 هادي 12 صحوها حيت انا كتبت 12. المهم هادي 4 من 12، يعني جينا حسبناها 12 غتخرج لي 495. دونك هي واحد ناقص هاد 495، واحد ناقص 495. دونك يعني ان لا probabilité ديال او هي واحد ناقص لا probabilité ديال او بار. بالنسبة لا probabilité ديال او بار هي كاردينال ديال كاردينال ديال هادي 495 مقسومة 1365 كاردينال اوميغا، كيتحسب لا probabilité ديالها. يعني ان لا probabilité دو او هي واحد ناقص 495 على 1365. هنا واحد راه هي اوميغا، اوميغا راه البروبابيليتي ديالها واحد، يعني اوميغا على اوميغا، يعني لا بروبابيليتي ديال او هي 1365 على 1365 ناقص 495 على 1365. دونك الى جينا حسبناها المقام غيبقى 1365، دونك نشدو 1365 ناقص 495 هاهي خرجت لنا 870. هاهي نفس النتيجة تلاحظوا هي
870 870. غادي تقدروا تخدموا بهذه الطريقه ديال ليفينمون كومبليمونتير. بقى لينا اخر اكزرسيس هو هذا اكزرسيس رقم 4. باش نساليو ليكزرسيس كونترول. Donc, une FSGS contient 3 branches, économie, droit et arabe. Qui est les branches économie, droit et arabe. Donc, نخلي هاد l'exercice حتى الابيزود اخر حتى يدير لي شويه ديال الوقت ما باش نطول الفيديو. دونك هذا غادي يكون غير الابيزود رقم 1. بالنسبه للاكزرسيس رقم 4 نديرو في الابيزود الثاني ان شاء الله. دونك او ريفوار حتى الابيزود الجاي. بسلام عليكم.